سناي أتايو تحلور الله سمع خدو يرو للخ عتي توري باي أتاسخ يلا لعل ما لما انفورميشن قدموا لا يلمس شي لعل سو لخاز الجزيرة بي سي منامن ما قدموا لا انفورميشن لمس شي هاي اي يرو أتاسخ اسمعني أنا اللي ناقور زربا أنا اللي سمع زربا سيلك علىكم سبخا طبيبل سبخا تكلنيا لكم نغير السمع بلس كوقع هاي سمع خاخعه تعالت انفورميشن خاتلي درجة حدا خاتلي درجة قلت خاتلي درجة ثلاثة مريض سخاكاي اي يرو نوقعو عند درجة وصي خلو حتى اقول عنت انفورميشن ابا يساني يبلك الله سبحان مريض صمو بزعم تاخ نغير كنغير نسو